السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. مرحبا بكم في فيديو من الفيديوهات ديال شيوات ما شاء الله. اليوم فيديو مختلف، غنتقاسم معكم فيه واحد المشروب اللي هو عبارة عن مشروب بمكونات مختلفة اللي كينفع للسعال، خاصة الناس اللي مرضوا بهذا الوباء ولا اللي مرض به. راه هذا هو المشروب السحري اللي يتشافوا به الناس بمشيئة الله سبحانه وتعالى بسرعة. كنحتاجوا فيه 3 حتى 4 ديال الحمضات، كنحتاجوا فيه الثوم، كوبا ديال الثوم، ومعلقه صغيره ديال القرنفل، معلقه ديال الحلبه صغيره، وكنحتاجوا فيه النافع ولا حبه حلاوه ولا الكرويه. واحد من هاد الثلاثه انا سالا ليا النافع ودرتو لكم بالكرويه. وكنحتاجوا فيه الزنجبيل ولا سكنجبير خضر، غير شويه قد الصباع ديال السبابه، غير يكون شويه ما يكونش كتير باش ما يجيكمش مار بزاف ولا حار. هاد المشروب كنتمنى ان شاء الله انكم تبارطاجيوه. الله يرزقكم الاجر. بسم الله. نبداو بالكرويه، الحلبه، القرنفل، وهنا الثومه، وكنقيو يا اما كنقيو سكنجبير على هذا الشكل او كتحكيه في الحكاكه. انا غير وريتكم اللي بغى ينقي كينقي، اللي ما بغاش هو على العموم غادي تسلق في الكوكوط، ما كاينلاش يتحك. اللي ما كتعجبوش القشره يحيدها. هنا راه درت فيه مع القشره ديالو، حكيتو. غتحكوه وغادي تحطوه في طنجره الضغط او الكوكوط. كنتمنى ان شاء الله تبارطاجيو على اوسع نطاق. الله يرزقكم الاجر واعتبروه صدقه جاريه. راه ان شاء الله كاع اللي فيه السعال سواء بهذا الوباء ولا بغير هذا الوباء راه غادي تحيد ليه ان شاء الله، غادي تشافى منه باذن الله. والمكونات ديالو راه كلهم مكونات صحيه، والمقادير عاديه وطبيعيه، ما كثيراش على شي حاجه اللي هي كثيره على المعتاد. هنا كتقسموا الليمون او الحمض على 4، وممكن تعصروه وتقسموا القشور ديالو وتلوحوهم فيه. انا وريتكم هذه الطريقه، انا كندير ليه هذا الشكل. كيف ما كتعرفوا الفوائد ديال الحامض غنيه عن التعريف، ديال الزنجبيل غنيه عن التعريف، ديال القرنفل، ديال الحلبه، ديال النافع، ديال الثوم، كلهم مكونات مزيانين. ولا ديال الكرويه هنا كتضيفوا الماء. هنا انا درت ليه 2 لتر ديال الماء، وانتم حسب بغيتو ديروا حتى 3 لتر ماشي مشكل، ولا 2 لتر ونص ويشربوا فيه النهار كله يحطوه. بالنسبه للناس اللي ما فيهمش السكر يديروا العسل معاه. بالنسبه اللي فيهم السكر يكثروا غير الماء باش ما يجيهمش مر بزاف، وما يكثروا وما يخليوش ما يفوتوش ربع ساعه في طنجره الضغط باش ما يجيهمش مر. ها هو من بعد ما صفيتو كيجي على هذا الشكل، وتشربوا فيه النهار كله، يبقاو يشربوا فيه حتى يمشي لهم السعال. يديروه يوميا، راه ان شاء الله باذن الله غادي تشافوا نهائيا من داك السعال، وغيكونوا على احسن حال. كنتمنى انكم ديروا هذا المشروب وتبارطاجيوه على اوسع نطاق. اللي بغى صدقه جاريه يبارطاجي، راه فيها غير الاجر.
الانسان الا ورى الانسان اخر شي حاجه اللي غادي تنفعو راه عنده الاجر. وراه حطيت حداه العسل. بالنسبه للناس اللي ما فيهمش السكر ممكن يديروا ليه العسل ديال النحل بطبيعه الحال، وغيجيب لهم الله فيه الشفاء. وكنتمنى كاع اللي شربوا يجيب ليه الله الشفاء ان شاء الله، كما الناس اللي شربوه راه تبارك الله تشافوا وتعافوا وعافاهم الله. الله سبحانه وتعالى هو اللي كيشافي، ولكن الاسباب ضروريه. وهكا غنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. استودعكم الله.